السلام عليكم. هاد la vidéo موجه للطلبة والطالبات اللي كيقراو في العام الثاني تخصص la biologie، وكيطيح في بالهم شنو ندير في العام الثالث كتخصص. كيف ما كتعرفوا، فمن بعد ما كتقرا العام الاول والعام الثاني، في العام الثالث كدير التخصص، وهذا التخصص كيختلف على حسب كل مدينه. مثلا faculté de sciences عين الشق اللي كاينه في كازا، كاينين اربعة ديال التخصصات اللي هما l'environnement، la pharmacologie، la biologie générale et la biologie cellulaire moléculaire. تتبقى على حسب كل faculté والتخصصات اللي فيها. الاهم من انك شنو غادي دير، المهم فيه الاهم ماشي هو شنو التخصص اللي درتي، الاهم هو انك شنو استفدتي، شنو les expériences اللي عندك، وشنو هما المهارات اللي عندك. مثلا خاصني ندير واحد التخصص اللي اولا نكون كنبغيه وكيعجبني، ثانيا غيخلي لي شي شوية الوقت باش نمشي نتعلم في بلايص اخرين، وثالثا غنلقى فيه مراجع اللي تقدر يعاونوني واللي نقدر نتعمق اكثر في هذاك المجال. واضح؟ مثلا على سبيل المثال، فالدبلوم اللي عندي عنده علاقة ب l'environnement، واضح، licence، master او دكتوراه. في ال CV فكنكتب licence او لا ماستر او لا دكتوراه على حسب الدبلوم اللي عندك en biologie، ما كنكتبش en environnement. واضح؟ نقدر نديرها entre parenthèses، ولكن اللي كيهم هو ديك البلاصة ديال les compétences ديالك، les expériences اللي عندك، شنو كتعرف دير، les activités يعني النشاطات الجمعويه اللي درتي، المهارات اللي كتعرف ليهم، البلايص اللي قريتي فيهم، هادو هما اللي مهمين بزاف. مثلا انت سيدي درتي l'environnement ولا درتي ال biologie moléculaire ولا على حسب spécialité اللي كاينه في faculté ديالك، حاول دير معاها شي حاجة en parallèle، soit stage، soit تقرا في شي école privée، soit دوز des formations. كاينين des formations ديال جوجل واعرين وكتقرا من غير من الدار وفابور وتيكونوا certifiés وغيعاونوك بزاف. كاينين بزاف ديال الحوايج اللي غيفيدوكم. الا كنتو intéressés بهاد les formations ديال جوجل قولوهم ليا في les commentaires باش هكا نقدر ندير des vidéos يعني ان شاء الله مستقبلا ونوريكم كيفاش تستافدوا من هاد les formations غير فابور. هادشي اللي كاين، كنتمنى انني نكون فدتكم. الله ييسر لكم والله يوفقكم، وكنتمنى لكم الخير يا ربي.